بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم في فقره جديده من فقرات الكوره مع الجوكر. وطبعا انا اسف يا جماعه بسبب عدم ظهوري، طبعا بسبب حاله شخصيه. طبعا يا اخوانا، يعني قبل ما نبدا ما تنسوش تدعوا لاخواتكم في غزه. ربنا رب يرحم شهدائهم ويصبرهم على المحنه اللي هم فيها. وبسم الله نبدأ. طبعا هنتكلم على أول حاجة مباراة الأهلي والهلال، وطبعا فوز الأهلي على الهلال، لكن فوز بطعم القلق يعني فعلا. ربع ساعة الأولاني النادي الأهلي نجح إنه يضع هدف عن طريق محمد هاني. فعلا بعدها فرصة ضائعة جدا، فرصة ضائعة بغرابة عن طريق إمام عاشور. لكن مع كل الاحترام لكل إخواتي الأهلاوية، المباراة كانت فقيرة في كل حاجة. مستوى التحكيم كان مش قوي برضه. طبعا اللقطة طبعا اللي عملها حكم المباراة مع محمد هاني ما كانتش تنفع. لكن هنشوف الحسم يا ترى هيبقى في موريتانيا ولا لا. طبعا يعني جماهير الهلال بتحتفل، وطبعا بالنسبه لها دي نتيجه كويسه، وبالتوفيق للنادي الاهلي في اللي جاي. طبعا كمان بيراميدز بيعزف على في استاد الدفاع الجوي امام الجيش الملكي برباعيه مقابل هدف. طبعا وضع فيستون مايلي هدفين، والفنان ابراهيم عادل هدفين. طبعا كمان نتكلم على مباراه نادي الزمالك وستيلن بوش، وتعادل نادي الزمالك كان ممكن يخلص في الربع الاخير، خاصة في الربع الأخير. كرة ناصر منسي، قبلها كانت كورة لمصطفى شلبي. لكن الحسم إن شاء الله يكون في القاهرة بتوفيق نادي الزمالك. كمان النادي المصري بيفوز على سيمبا التنزاني بهدفين مقابل لا شيء، عبد الرحيم دغموم واللاعب إيبوكا. بالتوفيق للمصري في سيمبا. طبعا يا اخوانا يعني كمان سان داونز بيفوز على الترجي بهدف وحيد في بروتوريا. وهنشوف طبعا يا ترى الترجي هيرد في رادس، ولا سان داونز هيرد الصقر زي ما حصل فيه السنه اللي فاتت. هنشوف طبعا المباراه دي. طبعا كمان كاس الملك وريال مدريد وبرشلونه وكلاسيكو جديد. برشلونه طبعا فاز على اتلتيكو مدريد في الواندا متروبوليتانو بهدف طبعا اللاعب فيران توريس. طبعا كان المباراه الذهاب انتهت باربع اهداف لكل فريق في الكومبانيس. لكن نجح فيران توريس، نجحت طبعا كتيبه هانز فليك في الفوز في الواندا متروبوليتانو وصعود للنهائي امام ريال مدريد. طبعا يعني ريال مدريد تعادل في البرنابيو بأربع أهداف لكل فريق أمام سوسيداد، لكن استفاد من فوزه في ملعب الأنويتا في الذهاب. وبكده برشلونة والريال إن شاء الله النهائي يوم 26 من هذا الشهر. طبعا كمان في الدوري الإنجليزي، وليفربول خلاص بيقترب طبعا بعد حسمه الديربي الميرسي سايد أمام إيفرتون بهدف اللاعب جوتا. كمان مانشستر يونايتد في الخطر بخسارته أمام نوتنغهام فورست. كمان أرسنال بيفوز على فولهام. وطبعا مانشستر سيتي يفوز على ليستر ويزيد من اوجاع ليستر سيتي من بقائه في هذا الدوري. كمان طبعا يا اخوانا الاتحاد جده السعودي في نهائي طبعا كاس خادم الحرمين الشريفين امام فريق القادسيه. طبعا كمان ديربي الغضب امس كان طبعا مباراه انتر والايسي. طبعا الحسم اتاجل طبعا مباراه العوده هتكون في الجوزيبي مياتزا. طبعا تعادلوا في السانسيرو بهدف مقابل هدف. تقدم توني ابراهام وتعادل كان تشانالوجلو. وهنشوف مباراه طبعا ديربي غضب اكيد طبعا بين الاثنين، ومباراه قويه جدا. طبعا يا اخوانا اخبار بقى على السريع. وارنولد يقترب من ريال مدريد. ارنولد لاعب طبعا باك يمين محترم جدا. ليفربول طبعا خلاص بيقترب بنسبه كبيره امام ريال مدريد. كمان ريال مدريد وبرشلونه داخلين في سباق التعاقد مع صلاح. يا ترى صلاح هيجدد لليفر؟ يا ترى هيروح لانديه الكلاسيكو؟ هنشوف طبعا الكلام اللي جاي ايه. طبعا يعني مش هنتكلم بقى عن الكرة في مصر، وطبعا القرارات اللي حصلت قبل العيد، فمش هنتكلم فيها خلاص. يعني لا تعليق طبعا في العدالة في مصر. حتى تصريحات الأقرع حسام حسن برضه ملناش دعوة بيها. طبعا اتمنى يا رب ما كنتش تقلت عليكم. حافظ الله فلسطين. طبعا ما تنسوش تدعوا لاخواتكم. يعني طبعا ربنا دلوقتي هم طبعا ما لهمش الا ربنا. ربنا يا رب يصبرهم. اترككم في رعاية الله وامنه وحفظه، ولكم منا خالص التقدير والحب والاحترام. طبعا جمعة مباركة عليكم. السلام عليكم. Go, go,